مرحبا. مرحبا. كيف حالك؟ كويس. من وين جيتوا انتوا؟ من وين خشيتوا؟ كيف جيتوا هون؟ احنا جينا، هذه بلدنا. بلدك؟ مين قال لك إنها بلدنا وارضنا هذه، مالك بلا ارضك بلا هم انت الثاني. حبيبي جايب لي كلب معك، انت بعد هيك نجسنا بكلب هذا. اربطه حبيبي، اربطه هون. هلا انت بتعرفنا احنا مين؟ انا مش عارف كيف داخلين وكيف جايين هان انتوا، مش عارف اشكالكم مش هان انتوا، انتوا كيف خشيتوا هان؟ كيف جيتوا؟ انا مش عارف. هذه ارضنا حبيبي. ارض مين؟ ارضنا، هاي ارضنا. بلا ارضك بلا كلام فاضي منك، بلا ارضنا، هذا ارض جدودنا واولاد اولادنا حيضلوا فيها، هذا ارض جدودنا واولاد اولادنا حيضلوا فيها، حيضلوا فيها. خوفوا حد انتوا؟ حبيبي من وين فوتها؟ انا بعرفش عبراني. انت من وين؟ من هون. من وين من هون؟ فلسطين. من وين؟ فلسطين. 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 من وين؟ طيب هاي ارضك ولا شو؟ طبعا ارضي. حلو، منيح انها ارضك. حلو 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 كثير، برافو. طيب مسجل هاي بالطابو؟ طبعا مسجلة كل شيء. شو اسمك؟ ابو ايمن. ابو ايمن. نعم. ابو ايمن. هلا احنا مش شايفك خايف يعني يا عم ابو ايمن. واخاف من ايش؟ انا في ارضي، اخاف من ايش؟ مش خايف. هلا انت عارف احنا مين؟ انت مستوطن، ايش انت؟ انت جاي ايش بدك مني؟ هلا بدي اجيب لك ورقة. ايوه. تمضي عليها. على ايش؟ حلو كتير. تتنازل فيها عن كل املاكك حتى ارضك هذه. وليش اتنازل؟ لانه هاي احنا ارضنا، هاي ارضنا، ارض جدودنا. لا انت كلام هذا تاريخك مش مزبوط، هذا ارض جدود جدودنا، احنا هان مزروعين، خلقنا هان، ملناش لا جينا من برا ولا موجودين احنا. انت اللي جيتني من برا، من روسيا ومن وين بدك تاخذ ارضي هيك يم؟ ولا بمضي لك لو بدك تقتلني هان. انا بدي اديك مصاري، مصاري كتير. المصاري ورق بيطير، هذا ورق بروح، ورق بنصرف، الارض باقية. هدول فلوس، فلوس بتجيب كل حاجة بدك اياها. فلوسك، فلوسك خليها الك، انت بلدك مش عندي، هذه ارضي انا متجذر فيها، هذه ارضي انا متجذر فيها، هذه ارضي انا متجذر فيها، متجذر فيها. انا واولادي اولادي حنضل فيها. شو انتوا جاييني؟ احنا عندنا طيارات، عندنا دبابات، نقدر نقصفك في اي وقت. اقصفني وما بهمش، لكن موجودين. لو متنا تحت الارض رح نطلع، لو متنا تحت الارض رح نطلع، رح نطلع. برضو بنضل نتحرك تحت الارض، مش امين منها الارض انت اللي واقف عليها. بس هاي اللي عندي. אתה לא יודע. ايش יודע؟ אתה לא יודע. אני יודע יותר טוב ממך. عمال بقوله وهو بفهمش عبراني، عم بتكلم عبراني. فاهمك، فاهمك. انت بتكذب علينا. اكذب؟ انت بدك تحقق محكمة؟ انت عامل لي هان في الخلاء عندي في ارضي. طب ما احنا اشترينا باقي الاراضي، بدنا نشتري هذه كمان. تشتري؟ انا بموت فيها. اللي باعك هذاك داشر بفهمش. حبيبي انت مش خايف على اسرتك؟ ولا اسرتي ولا غيره، بنموت غيرنا بيجي. نخدمك تحت امرك، تحت رجليك. مصاري احنا هون كتير. جايين نخدمك والله، تحت رجليك. احنا بتربي بدنا اولادك. نعطيك فلوس كتير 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 حبيبي. يا حبيبي انا عارف كيف خشيتوا هان، والله ما انا عارف كيف خشيتوا غزة انتوا. 3 مليون دولار. ولا كل مصاري الدنيا. مليارات الدولارات. ولا بدي. لا لا. بدنا جنسية تانية في ولا بلد بدي أجنبي. جنسية. لا لا. نعطيك بعد هالعمر ما جنسية. بدي جنسية أنا. شو أنا في عمري فوق 60. شو هذا اللي بالصوت؟ هذا الأذان، لا إله إلا الله. نرجع على القبلة، على الكعبة، وبنصلي. طب ممكن نصلي مع بعض؟ بنفعش. ليش؟ لا. انت ليش بنفعش؟ يهودي، دينك غير ديني. أنا مش يهودي. انت مين؟ أنا عربي. عربي؟ أنا عربي زي زيك. مبين عليك عربي. من وين عربي؟ شايف؟ عربي. من وين عربي؟ شايف عربي. احنا عرب. طيب. من غزة. انا مؤمن شويخ. والله. تبع برنامج الكاميرا خفية. طول بالك. اي والله فاجأتونا. طب غزة بخش فيها القرد من اسرائيل. احنا عرب، كاميرا خفية هاي، هون في كاميرا. هون في كاميرا. هون شوفها، هون تحت الشجرة، هون. هون هون في كاميرا، هون هي طلع المصور، شايفه؟ شايف. هون في كاميرا. طول بالك، طول. الناس فيه جدا. لا لا بسيطة بسيطة. بس على فكرة انت الحمد لله. انت فيك وخليك الله حبيبي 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 حبيبي. الله يكثر من امثالك. الله يرضى عنك ويبارك فيك ويخليك. الله يكثر من امثالك. حبيبي يا اخوي، حبيبي حبيبي، الله يرضى عليك. تسلم. الله يكثر من امثالك. الله يرضى عليك حبيبي. عن جد هذا هو هدف الحلقة. نعم. نحن نضل، حنضل طبعا طبعا طبعا. وقلت لك أنا.